عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فلسطين مخلوقة من طين، لكن حجارتي من سجيل. لن أروي لك قصتي فروايتي هي التاريخ. أنا فلسطين، أنا الحرب والسلاح والسلام والحجارة. أنا الآتية من ماد أليم وحاذر اللئيم. أنا فلسطين الحرب العقيمة، نرميهم حجارة يهابون رحاهها ويرمون بغاز مسيل للدموع. نسوا أن دموعنا لا تسيل إلا فخرا بشهدائنا وعزا بتاريخنا، وفرحا موعدين بنصر قريب. أنا العروسة الحسنى، تنازع الرجال في مهري إلى أن آنست حريتي، فزوجني بالرخيص قالوا على الرجولة. لكني فلسطين، فاء فليست إلا لنا، لام لأنها خلقت لنا، سين ستبقى وستعود لنا، طاء طبعت على قلوبنا، ياء يا حظ من شم هوى، نون نسوا من يكون رجالها.